جماعة رجعنا مع بعض مع لعبة النونو الشرير، وطبعا انا ما بلعبش لوحدي المرة دي، المرة اللي فاتت كنت بلعب لوحدي، المرة دي اخويا هو اللي هيبقى ابويا، حد فاهم حاجة؟ المرة دي اخويا هيلعب معايا وهو اللي هيعمل دور ابويا، وانا لازم دلوقتي اهرب منه، فانا عايز اشوف اي مكان واستخبى منه، ايوه استخبى هنا، استخبى هنا، مش هتشوفنا يا بابا، يا حبيبي مش هتشوفنا يا بابا، مش هتشوفني. ايه ده ايه ده؟ طب يا شباب قبل ما نبدا الفيديو الجميل بتاعنا ده، اخويا عمل قناه على اليوتيوب وبقى بينزل فيديوهات روبلوكس وجي تي اي وحاجات جميله جدا هتعجبكم، وهو اللي مصور معايا الفيديو بتاع النهارده وعامل دور ابويا، وهسيب لكم القناه بتاعته موجوده تحت الفيديو في اول كومنت، فروحوا بقى وما تنسوش تشتركوا في القناه بتاعته وتكتبوا له كومنت وتقولوا له ان انتم من طرفي. يلا بينا نشوف مع بعض الفيديو ده. ايه ده؟ وجاي له ولا ايه؟ وجاي له ولا ايه؟ لا اجري اجري هنا. بيجري بايه ده؟ تعالى كده بيجري بايه؟ بيجري والله اضربك اضربك يا بابا. اهو ولد ولد ضربته ضربته اضربني استنى ده انا جاي لك دلوقتي. اجري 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 يا نونو. لا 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 نونو بيجري يقع. شوف العصا دي. اجري يا نونو اجري يا نونو اجري يا نونو. لا يا بابا استنى بابا استنى بابا استنى بابا ادخل البيت نطلع بعد الساعه 12 لا الساعه 12 لا اي اي يلا تعالى يلا والله يلا تعالى هتلم لم علينا الجيران يلا يا عم خر استنى ايه ده انت فين؟ ايه ده انا هنا اهو انا هنا اهو بابا انا هنا اهو اجري تعالى استنى يا بابا استنى بابا خليك جدع يا بابا استنى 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 انا عايز تعمل ايه يا حبيبي؟ هو بيعمل ايه ده؟ هضربك هضربك يا بابا امشي استنى اهو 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 لا لا ولد ولد عيب حمادة استنى اجري ادخل جوه بسرعة اجري ما عادش قادر يجري انت رحت فين يا حمادة؟ ايه ده انت ما شفتنيش ازاي؟ ايه ده؟ ده ما شافنيش ما شافنيش استنى استنى انا استخبى هنا ايه ده ده كهربني ده كهربني لا ادخل جوه استنى خلاص خلاص نفسي نفسي انا كنت حاسس نفسي ايه ده؟ ايه ده هو ما بيقفش ليه ده؟ نط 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 بسرعه نط بسرعه انا عايز اخد حماده عايز اخد منك البتاع ده لا يا حماده ابعد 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 اه والله ادخل جوه اه طب ادخل جوه طب استنى انا هدخل جوه هسمع الكلام والله هسمع الكلام يلا اهو استنى استنى انا هدخل جوه بس اصبر بس انا مش عارف ادخل جوه ازاي اه دخلني انت جوه بابا دخلني جوه ماشي يا بابا استنى استنى اهو اهو ضربته يا حيوان راح فين مش شاكوش استنى استخبى فين هدق الى فوخك تعالى تعالى اي اي خبطتنا فوخ دي اي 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 استنى لا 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 يلا مش عايز اذيك يلا هديك بالشاكوش هد اي يلا مش اي ماشي خد تعالى تعالى استنى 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 هات البتاع دي هات البتاع دي اهو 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 منه اهو يا ولد ايه ده انت عملت فيا ايه؟ انت حطيت الكيس في وشي انا هتخنق يا بابا هتخنق شلت الكيس يا حبيبي يخرب بيت سنينك تعالى يا حبيبي ايه ده لا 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 استنى خلاص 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 استنى بص بص هسمع الكلام استنى هسمع الكلام اصبر هسمع الكلام و... طب خلاص حطني في السرير بالصغار بتاعي حطني يلا تعالى هتحط في السرير ما تخافش هتخافش اه اه حطني في السرير حطني في السرير ايه ده انا بموت ليه؟ استنى بس اصبر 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 انا اقول لك على حاجه اهو اصبر ثواني ثواني انا هعمل حاجه بس صغيره ايوه في حته البتاع بتاع الكلور ده اهو ايه هدا اهو هدا اهو هو ماشي يقع ليه ده بسرعه بسرعه ايوه بقول لك ايه خد ده ايه ده بقول لك ايه تعالى انت طب استنى طب حطني في السرير وانا هسمع الكلام ايوه انا هسمع الكلام حطني في السرير يا عم ترمي بقى في السرير ايوه حطني في السرير انا مش عارف اه ارميني ارميني بقول لك ايه يا عم ايه ده اهو ايه ده انا اهو ضربتك أيوة بقى كده ضربتك ايه الصوت ده؟ ايه ده في صوت كوره؟ يا بقول لك ايه؟ ابعد عن الكوره دي الكوره دي صوتها مزعج جدا طب طب انا بص بص هدخل جوه الاوضه هدخل جوه الاوضه ومش هعمل حاجه انا عايز اخد دش عايز اخد دش استنى بس انا عايز اخد دش تعالى تعالى فين؟ استنى انا جاي وراك اهو انا جاي وراك استناني بقول لك ايه بقول لك ايه بص بص انت ما كانش فيك زي دي بص بص استنى بس انت عمال تحدد فيه بس تعالى استنى تعالى ايه ده عرفتونا بقى عرفتونا ايه ده عرفتونا يا اخي عرفتونا استنى بقى عرفتونا طب اهو بقى زهقت وف... اهو وقعتك استنى استنى انا بموت عايز امسك حاجه استنى امسك ده ايه ده خدت انعاش قلب تعالى يا ولا تعالى لي بقى ولا حاجه تعالى خد خد دي
ايه ده ما وقعش عليا ان انا اضربك بالشاكوش. استنى بس طب اجيب دي ينفع امسك دي؟ لا ما ينفعش. ايه ده تعالى كده. طب تمسك حاجات غريبه قوي يا بابا. اه اديتك واحد سوبلكس يا ولا عيب يا ولا. طب اقول لك على حاجه، انت تعرف ان في فار في البيت ده؟ تعالى تعالى بص يا بابا عشان انت ما تعرفش حاجه. بص بص شايف شايف العربيه بتاعتك دي؟ اركب بس انت العربيه بتاعتك وانا هجيب لك الفار دلوقتي. ايوه اقعد في العربيه. يلا يلا بس خليك جوه العربيه وانا هطلع لك الفار دلوقتي. بص استنى اهو في فار هنا. هو اهو اهو بص بص انزل انزل تعالى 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 بص في فار اهو والله اهو اهو تعالى فار. اه بابا في فار هنا اهو بابا. تمسك انت اكلت انت اكلت الفار ده انت اكلت الفار يا بابا انت اكلته بيت اخضر. اجري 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 تبع تفاح. ابويا اكل الفار يا جماعه. ابويا اكل الفار. كل تفاح بسرعه. ايوه ايوه كل سيب التفاح يلا ارميها. خد تفاحه يلا. راح تاكل الفار. حرام عليك تاكل الفار ليه؟ فكرت نفسي صيني. بس خبى هنا لو جيت لي هديلك في وشك على طول. اوعى تجيلي يا بابا اوعى تجيلي. انا بقول لك اهو يا انا مستخبي انا مستخبي يعني؟ انا مستخبي. لا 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 استنى استنى أو... اه تعال تعال تعال. لا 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 كل ادب. تعال تعال لا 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 لم كل ادب. اي ايه ده يا عم ايه ده يا عم استنى استنى ايه ده انا مش عارف اتحرك. بس بس كهربتك. لا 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 ما ياخدش ما ياخدوش ما ياخدهاش. ايه ده رميته رميته رميته. هتقولي تاني يا بابا والنبي اجربها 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 هجربه بس مره واحد مره واحد مره واحد. ايه ده انت اكلته انت اكلته. انا اكلته. اه والله اكلته. انا قاعد اكل في الحاجات كده ليه يا عم؟ ايه ده انت بتاكل انت بتاكل الحاجات دي ازاي؟ بقول لك ايه خد دي. لا بقول لك ايه انت اكلت الكاوتش. اكلت الكاوتش. انا بموت. طب استنى استنى بقول لك ايه انا هشرب شويه زيت ينفع؟ استنى استنى بص بص هشرب شويه اشرب زيت. اشرب يا باشا. لا لا ده مش زيت ده انا بكبه. استنى هات انا اشربه هات انا اشربه. يا عم تعالى بقى تعالى كده عرفتونا بقى. اه طب طب فشل يا عم انزل من ايدي. والله بص بص بقى انا هعمل لك ايه في البيت ده ماشي مش انت مش هتقدر. اوعى تولع في البيت. في شمعه ده ولع في البيت. في شمعه في شمعه انا جاي. اجري اجري. نار في البيت نار في البيت. والله ما انا سايب لك البيت ده اهو. ايه ده طفي جت. ايه ده ايه ده النار النار مسكت لك. النار مسكت فيا انا اتفحم. انا رجعت السرير تاني اهو رجعت السرير تاني رجعت السرير. اوه بس ده انا مسكت المسدس. تعالى يا بابا المسدس يلا. انت فين يا بابا؟ متطورش. انت فين يا بابا؟ متطورش. انت فين؟ متطورش يا مج... انا بجيب الطفايه. طب طفي البيت بسرعه. انا جاي لك جاي لك اهو جاي لك اهو. طفي الحريق. جاي لك اشوف اللي حصل ده. اه استنى يا بابا. يلا حيوان اسكت. اسكت. تعالى كده. تعالى كده يا حماده. ايه ده يا بابا؟ بتاع ده مش شغال ليه؟ استنى بس استنى. هو مش شغال ليه ده؟ وايه اللي مش شغال؟ المسدس اللي معاه ده مش شغال. هات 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 انا شغله لك. تعالى استنى استنى استنى. ايه ده انا اكلته؟ انا اكلت المسدس. شاطر شاطر يا حبيبي. اكل دي كمان. اه اهو ايه ده؟ اهو ما تمسكنيش تاني. خد. ايه ده انا اكلت ايه ده انا اكلت ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا ماشي اكل في الحاجه يا اخي. ايش فخش عليك يا طب خد دي استنى اكل بس. طب بقول لك ايه خدنا قعدنا على الكرسي اكل معاك من الحاجات اللي انت بتاكلها فوق دي. تعال تعال ايوه هاتني بقى على الترابيزه هنا. ايوه هاتني على الترابيزه. انت بتعمل ايه ده؟ انت عملت ايه؟ طب اهو بقى المفروض سيبنا يا بابا. دقيقه دقيقه مش عارف ايه ده؟ ايه ده انت بتعمل بيه؟ ايه ده انت بتلعب بيه؟ بس تجيم بعمل لك عقله. طب انا هضربك كده اهو بقى ضربتك. لا كده نزعل من بعض. طلعت على الترابيزه يا بابا. تعالى لي تعالى لي. ايه ده ولا ولا انا وش انا وشي بقى ازرق. ايه ده انا رحت فين؟ انت طلعت فوق على المروحه. خد استنى امسك الطبق ده. تعالى يا بابا تعالى تعالى. انا رحت فين؟ مش هسيبك يا بابا. انا مش عارف اطلع يا ابني. طب ايه اجي اطلعك انا اجي اشيل اجي اشدك اجي اشدك يا بابا. استنى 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 يا ولاد الحلال. خد دي. استنى انا جاي لك جاي. دخلت جوه الثلاجه. اه بقى اخضر. ايه ده انا فتحت التلاجة في شويه اكل. تعالى كل يلا تعالى كل يا تعالى استنى استنى تعالى كل يا حبيبي. استنى هات الفرخه دي هات الفرخه. لا لا ما تاكلش فراخ ما تاكلش فراخ. انا اكلت الفرخه كلها.
وكلت حتة لحمة كبيرة. استنى يا مجنون ايه ده؟ مش عارف اتحرك. نهار ابيض انا اخضريت. ايه ده؟ وانا كمان. ايه ده؟ احنا لا ما عادش تاكل، ما عادش تاكل، احنا كلنا اكل زيادة، احنا كلنا اكل كتير قوي، وكلنا اكل غير صحي. ايه اللي حصل بقى؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ اللي انت عيل مش محترم. ايه ده؟ بص بص انا السرير بتاعي بره، انا السرير بتاعي بره ال بره. ايه؟ انا قعدك في قعدة الفجنين. اه اه بره في الجنينة. بص بص تعالى في عربية. انا ايه؟ انت فين؟ انت تعالى لي، تعالى تعالى، انا هنا اهو راكب العربية. انت مت ولا ايه؟ لا والله انا بص بص هنا انا اهو بره بره، اطلع الجنينة، اطلع بره البيت. يعني اللي معايا ده راجل ميت؟ انا فكرك انت يا ابني. لا لا تعالى بص اطلع بره البيت، هتلاقيني واقف وراكب عربية كده صغيرة اهو. استنى جاي لك. عن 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 اه انا شايفك اهو. تعالى يا بابا تعالى. اهلا يا حبيبي. عن عن يا حبيبي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا عم انت بتهزر. طب طب بص بص تعالى نركب انا وانت. بوم بوم. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ طب استنى انزل من العربية، العربية مختفية عندي. استنى يا عم انزل. ايه ده؟ العربية راحت فين؟ لا لا استنى استنى. هاي وش الاب بيضربنا يا جماعه. تعال يا ابني، تعال يا ابني في حمام سباحه هنا اهو. اه استنى استنى تعال نعوم مع بعض في حمام السباحه. استنى استنى تعال اخدك معايا. تعال شيل، خدني شيلني شيلني. ايوه وديني بقى حمام السباحه. الله خد خد يا بابا، خد يا بابا، خد يا بابا. ايوه كده انا عايز اعوم لوحدي، مالكش دعوه بيا. هتغرق هتغرق. ووهو تعالى يا مجنون هتغرق. يهو يا مجنون ارجع يا مجنون. مش مش هتعرف تمسك. ايه ده؟ لا ابعد عني، ابعد عني انا بقول لك اهو. تعالى يا مجنون هتغرق. بس استنى بس استنى. هوبا ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هوبا لا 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 يا مجنون هتغرق، يا مجنون هتغرق. اوه استنى بس استنى بس انا هعمل حركه حلوه. ايه ده؟ ايه ده؟ تعالى يا مجنون. بوم. يا مجنون اديتك اديتك بوكس. طب بص بص هنركب البتاع، نلبس البتاع ده العوامه. العوامه اي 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 تعالى تعالى. ايوه يا شاطر البس عوامه انت كمان. البس. ايوه ايوه يا جامد. اوعى اوعى اوعى. الله الله الدين. يا جماله يا عم سيبني يا عم اعوم يا عم شويه يا عم، انا عايز اعوم شويه في عايز اعوم شويه في السباحه دي. رميتنا على الحديد يا ابني. جميلة والله يا جدعان دي. انا عمال اعوم كده. يا سلام واو الله والله حلو قوي. تعالى تعالى انزل الميه، انزل الميه تعالى. استنى بس انا بمشي بقى ليه يا جماعه؟ انا عايز اقول لكم على حاجه حلوه قوي. الميه هنا ساقعه. طب اطلع اطلع. استنى انا هطلع انا هطلع. انا طلعت انا طلعت. لا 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 ارمي البتاع ده ازاي؟ ارمي مش عارف. ايه ده؟ ما بيترميش باين. هو ايه هنفضل لابسينه كده؟ اه تعالى تعالى. انا يا ابيض الله والله حلو. اه اه خلاص لا شد. تعالى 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 ماشي. تعالى في سرير هنا ابني هديك في وشك اهو. اه ترميتني في حمام السباحه. استنى بقى انا ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا هوريك انا اعمل فيك ايه. انا جاي لك عم فين يا عم. اوعى انت راكب ايه؟ ما كنتش قاعد مع انت راكب ايه المخفيه عندي؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ بتص الشجر. اه اه بوم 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 بوم. بزمر لك اهو. اوعى ده بتنط. ايه ده؟ انا عايز انزل. انا نزلت انا سبتها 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 يا عم وبعدت عنها. بقول لك ايه بقول لك ايه، في كلب في كلب هنا اهو تعال نضربه. في كلب هنا اهو. الله شكله حلو والله. كلب اضرب الكلب. استنى بس سيبه. هو بيمشي كده. ايه ده؟ ايه ده؟ انا ركبت الكلب. سيبني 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 اركب الكلب تاني. استنى استنى. هلا في كلب. اه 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 شي يا عم سيب يا عم سيبني يا عم. هو بقى والله لا ضربك. ارميك ارميك يعني ارميك. اهو بقى. استنى اركب الكلب. سيبني بس اركب الكلب. ولا كلب. استنى خدني معاك يا كلب. استنى بس يا يا عم يا عم سيبني سيبني. انا انا اوه تضربني. تضرب ابوك يا ولد. استنى بس يا ولد اجرب بس اركب الكلب واسوقه شويه. سوق يا باشا. لا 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 ابعد عني بقى ابعد عني يا عم. استنى استنى اهو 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 ايوه بس تعالى يا كلب يا صغير والله ما هكلمك.
ودي اجري. الله شاف الكلب بيعمل ايه، الكلب بيجري. الله تعال تعال اهو بقى ضربتك بقى ضربتك. بتضربني بس عشان تبعد عني. قلة ادب ده على فكرة. عشان ما انت عشان انت مش شاطر تبعد عني. ايه ده انت بتعمل؟ بقول لك ايه، انا جوعت تعال. جوعت ايوه الشيء. انت بتضربني بتضربني يا ابني. بقول لك ايه، تعال نروح التلاجة، التلاجة فيها اكل كتير. تعال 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 تعال. في تلفزيون هنا اهو. في تلفزيون اهو. الله طب بقول لك ايه، ما تشغل لنا اي فيلم ولا اي مسلسل. خد خد شغل ده، شغل ده، شغل ده. ده البلاي ستيشن، شغل البلاي ستيشن. طب يا عم شغل البلاي ستيشن. طب اهو بقى اهو والله اكو اكله بقى. استنى ايه ده ورا بس يا مجنون. هاتوا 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 انا هاكله اهو. كلته كلته كلته. ايه ده وده كمان كلته يا عم سافي. خش على التلاجة، خش على التلاجة. التلاجة يلا نزلني بقى. ايوه نزلني كده بس. ما تنزلش ليه يا ابني؟ لازم تضربني. استنى في ازازة مية. انت فين فين؟ خد خد ازازة مية. انا بتشقلب. تعال بص بص في ازازة مية هنا اهي. تعال خد. انت دخلت قتلتني. بوقعتك. بص اقف اقف ما تخافش اقف. صحيح. اوبا. ايه ده؟ اوبا. بقول لك ايه، ما تخلينا اتشعلق في المروحة. بس ايوه ارميني في المروحة. ارميني. ارميك ازاي؟ هو بيرمي بايه اصلا؟ ما اعرفش. مشكلة بيرمي كل حاجة ما عدا انت، ما اقدرش ارميه. والله. تضربني برضه. طب بقول لك ايه، بقول لك ايه، انا عايز بس اقف اقف فوق اي مكان. بص انا هطلع التلاجة. استنى استنى. هزق البتاع ده اهي. لا استنى بقى يا عم، ما تزقلش فيها حاجة يا عم. اصبر بس اصبر اصبر اصبر. انا هعمل كده اهو. ايه ده وايه اللي حصل؟ ايه؟ اهي اهي اهي. هحرك دي كده. استنى بس. عايز احرك دي وعايز اطلع عليها. تطلع عليها ازاي دي؟ اوبا. لا انا بص عايز اطلع فوق التلاجة واتشعبط في المروحة. استنى ينفع؟ مش نافعة دي ولا ايه دي؟ ايه ده؟ ده في بيض مرمى على الارض كتير. انت بتعمل ايه؟ تعال انا اشوف لك حاجة في الفرن. تعال. طب تعال تعال. انا عندي فكرة. لا انت عملت فينا ايه؟ رميت عليك كيلو دقيق. عارف عارف بص عارف عايز تتشعلق في المروحة نعمل ايه؟ تعال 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 بس خش. تعال والله وانا هقول لك. تعال. انا عندي فكرة حلوة. لا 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 انا عندي فكرتي احلى. هو فين الحمام؟ ايه ده؟ انا طلعت في واحد دولاب. ايه ده؟ هو ايه اللي حصل؟ ايه؟ مش عارف ايه اللي حصل؟ انا رجعت تاني. ماليش دعوة بس هكمل. انت موت. استنى بس انا عايز اشوف الحمام فين؟ ولا لقيت حاجة شبه الكيالة بالظبط. ايه ده؟ بص اهو الحمام اهو. كده تعالى قدام تعالى قدام تعالى قدام. شوف شوف لقيت ايه؟ لقيت ايه؟ شوف لقيت بيضة. طب والله لو ناكلها بقى اهو. طب بص بص تعالى الحمام اقول لك هنعمل ايه. تعال هنشغل المايه. تعالى والله شغل الدش. الشامبو. شغل انا شفت الشامبو. الله اكبر. انت اكلت الشامبو؟ شربته. ايه ده انت اكلت اكلت الكرسي ولا ايه يا عم؟ لسه. ادخل يا ابني. استنى استنى. قالوا لك لا لا ما تدخلش ما تدخلش. تعالى تعالى ادخل. ايوه حاطين بقى. ايوه افتح المايه. اقفل البتاع بتاعه المايه ده. ايه قفلتها؟ قفلتها. لا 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 ده ايوه بس كده كده بقى. كده بقى المية. بص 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 المية هتملى البيت كله. تعالى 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 وهنتشعلق في المروحة. هنتشعلق في المروحة. تعالى. اي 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 عم بسرعة عم بسرعة. امسك في المروحة امسك في المروحة. ما اقدرش. انا مش عارف بمسك في المروحة ازاي. ايه ده يا المية بتعلى؟ المية بتعلى. انا مش عارف بينط ازاي ده. نسبت. ايه ده؟ هو ايه اللي حصل في البيت؟ نهار ابيض. غير يا اما امك لو جت وشافتنا هتجري ورانا. نهار ابيض. اشرب اشرب معايا قهوه. لقيت قهوه. قهوه تاني. سيبك البيت غير. دقيقه دقيقه. ده انا مش عارف. بص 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 انا بعمل ايه. انا عايز امسك. انا عايز اتشعلق في عايز امسك المروحه. مش عارف بالمروحه بتتمسك ازاي. بس بس ايه ده انت عملت ايه يا عم؟ انت شلت المايه ليه؟ هديت البيت يا عم. امشي يا عم. ايه اللي انت عملته ده؟ احنا المفروض نروق البيت بعد اللي حصل ده كله. هنروق بيت ايه وهنروقه ازاي؟ ده البيت يا نهار ابيض. شايفين البيت بقى عامل ازاي يا جماعه؟ طب والله لا دخل شغلك المايه. اوبا شغل شغل المايه تاني. والله ما بتشتغل بتبقى حلوه. شغل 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 المايه. والله كانت جميله يا جدعان. انا بشرب شامبو ليه؟ يا ولا يا جامد. تعال تعال انا بشرب شامبو. تعال تعال.
انت بص بص في بيضه هنا اهي، تعالى خد بيضه اهي. ايه ده الميه اتملت تاني؟ استنى لقيت ورق، لقيت ورق حمام. يلا بقول لك ايه، ما تشغل الماء، زود الميه كده، خلي الماء ترفعنا فوق اكتر. ايه ده ايه ده إيه؟ انا اتفنشت، انا اتفنشت على فكره. مال يا عم، ايه ده يا عم؟ اه بص بص بص، اوه فتحت الشباك، فتحت الباب الماء، فتحت الباب الماء كلها مشيت. الله في حاجه هنا، افتح الباب، في حاجه جوه هنا. ايه انت فين؟ استنى استنى، في حاجه في حاجه. تعال عايزك في موضوع. تعال انا بره هنا اهو اهو اهو. بص تيجي نلعب كره؟ يلا. طب يا جدعان زي ما انتوا شفتوا كده، احنا بوظنا البيت بتاعنا كله انا وابويا. فالفيديو اللي جاي ان شاء الله هنحاول بقى ان احنا ننظم البيت ونرتبه ونخلي المايه دي نمسحها كده ونظبط المكان. فلو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تضغطوا على زرار اللايك، ونوصل الفيديو ده مع بعض لاكتر من 20,000 لايك. وما تنسوش كمان تشتركوا في قناة عبدو، عبدو اخويا اللي بيلعب معايا وعامل دور ابويا ده، هتلاقي القناة بتاعته موجودة تحت الفيديو في اول كومنت.